وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا يجزي الله الشاكرين ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين صدق الله